طريقة 5 ألا وهي الكلاس. الكلاس اللي هو جاي من الإكماسكريبت 6. بكل بساطة بنعرف له كلاس اسمه بيرسون عادي خالص، جواه بنعرف كونستراكتور بياخد نيم وايج. يعني ايه كونستراكتور؟ اللي هي الانيشيال فاليوز اللي بتتبعت للاوبجكت وانا بعمل له كرييشن. ففي الحالة دي زي ما شفنا قبل كده this dot name equal name و this dot age equal age عادي خالص. عادي نعرف ميثود this dot او مفيش this عشان انا هنا جوه الكلاس نفسه، فبقول له greet function. يعني نرجع نعمل console log زي ما قلنا console.log hello I am this dot name. تمام. خلينا نعرف person equal new person. مستني مني name و age دول اللي هم في الكونستراكتور. طيب لو ضفت هنا مثلا تليفون، خلينا كده نيجي نشوف. مستني مني نيم وايج وتليفون. تمام. فنقول له النيم محمود والايج 21. طبعا كونسول دوت لوج بيرسون دوت نيم ودوت جريت. دوت جريت احنا بنعمل كونسول لوج اساسا جوه الميثود نفسها، فننده عليها بس. خلينا نشوف الاول. طيب خلينا ناخد الطريقة السادسة وهي الفاكتوري فانكشن. الطريقة دي شبه الكونستراكتور شوية، لكن الكونستراكتور كنا بنقول له this dot name this dot age جوه الفانكشن نفسها، وكنا واحنا بننده واحنا بنعمل كل الفانكشن كنا بنقول له نيو. لكن في الطريقة دي جوه الفانكشن نفسها احنا بنعمل ريتيرن للاوبجكت. فاحنا بمجرد ان احنا نعمل كل الفانكشن احنا كده كريتنا اوبجكت. خلينا نشوفها. نقول له فانكشن بيرسون بتاخد نيم وايج، وبنقول له ريتيرن نيم. ممكن نقول له نيم اللي هو الاوبجكت ايكوال نيم، لكن طالما الكي هو الفاليو فاحنا نستعيض عن هذا بالكوم وايج. ممكن طبعا نعرف فانكشن ونسميها greet. في الحالة دي بتكون فانكشن تعمل console.log hello. طبعا زي ما قلنا البيرنت بتاعها هو الاوبجكت اللي راجع من الفانكشن، فزيس دوت نيم. زي ما قلنا اللي يفرق عن الطريقة دي أو طريقة الكونستراكتور إن إحنا بنعمل كلها بس ما بنعملش نيو كيورد. فنقول له كونست بيرسون عادي خالص. كونست بيرسون ايكوال بيرسون مستني النيم والايج، وهنا بيرجع نيم وايج وفانكشن. فخلينا نبعت له النيم محمود والايج 21. طبعا البيرسون ممكن نعمل console.log. طبعا مع الوقت الكلام كله هيتكرر وتحس الطرق كلها شبه بعضيها. وهنا بيرسون دوت greet. خلينا نشوف الاوتبوت محمود وهلو محمود.